عليكم حبوباتي، وش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم يا ربي هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد على القناة، ونقول للمشتركين والمشتركات ديالي الاعزاء شكرا لكم على الوفاء، والجدد اللي التحقوا بالقناة ونقول لكم مرحبا بكم. ان شاء الله تستفادوا كامل من فيديوهات قناتي، ومن فضلكم ما تنسونيش باللايكات والاشتراك باش هكذا تشجعوني واستمر في العطاء، وبارك الله فيكم. بلا ما ننسى اليوم نبارك للناجحين في شهادة البكالوريا، ونقول لكم ألف مبروك، ومن بينهم بنت أختي ياسمين، ونقول لكم للجميع مزيد من النجاحات في الجامعة وفي المسار المهني. صباح الخير على أعز حبيبات على قلبي، صبحت عليكم بالهنا والخير والشتاء. اليوم 18 جويي 2022، الطقس متقلب في شهر جويي، تكون سخانة من بعد تجي الشتاء، وديفا تكون الشتاء من بعد تجي سخانة، ويعني البرد تاع الصح يبدا في شهر أوت. أحسن شهور في السياحة في السويد هو شهر مي وجوا. حنا جينا في شهر مي، pour nous les Africains شهر مي بارد علينا، بصح هما سخون شوية عليهم. هنايا ننتقل الى المشتريات تاوعي. هنا هاد المشتريات درتهم في الجزائر، كيما هاد les deux châles le blanc et le noir، c'est espagnol، شريتهم في الجزائر، ما نشفاش على السومه تاعهم، يعني سلكوني. درتهم في ال mois de mai، parce que قلت لكم حنا les Africains on est frileux، يعني نحسوا بالبروده. Voilà، في هذيك الثقبه هذيك وين تقفل le châle يسخن هايل، يعني ما ندمتش كي جبتهم، ودوكا راهو برد الحال تاني زيد نستعملهم. هذا تاني un autre châle مخدوم بالصوف، يعني فيه القلمونه هذيك وفيه le châle لاصق معاه، والقلمونه و le châle لاصقين ب les boutons à pression. Voilà راني وريته لكم، يعني تحبي تنحيهم comme تحبي، يعني تخليهم وتستغلي هذاك le bonnet plus le châle. هذا تاني يساعدني في البرد، surtout que le mois d'août يكون بارد هنايا. هادوما c'est les chaussettes بعثتهم لي اختي من الانجليز، عاونوني بزاف في ال mois de mai. وبعد les chaussettes شريتهم تاني في الجزائر. هادوما c'est les produits d'origine تاع la Suède، شريتهم في la vieille ville، يعني هذه الصنعة التقليدية تاعهم. هادوما c'est des gants، وهنا c'est un châle. هاد les trois articles، les gants مع le châle et les chaussettes، شريتهم 90 اورو. كل مرة نشري شوية شوية حتى يعني نلم كاع واش نسحق. كيما هذاك le châle كاين le même، sauf que هذيك la partie blanche داروها bleu bleu clair، و le motif هو هو. هاد les gants la couleur rouge c'est original، وراكو تشوفوا le dessin هادوك c'est les rennes، هادوك حيوانات يعيشوا في le nord تاع la Suède، وهادي c'est une spécificité تاع les pays du nord، les pays scandinaves. هاد الحيوانات ياكلوا اللحم تاعهم، يعني ما باليش هما يصرعوهم sûrement، ومن بعد يستغلوا اللحوم تاعهم، même الجلد تاعهم يستغلوه. من بعد حبطنا ال rez-de-chaussée باش ندو الحوايج، كنا خدينا rendez-vous تاع ال lavage قبل، جزنا ونحطو حاشاكم les ordures، تما كاين un garage plus dépôt d'ordures. من بعد دخلنا la salle de lavage. هنا كنت درت déjà le linge blanc تغسل لي ودرتو في ال séchage. ومن بعد رحت جبت ال chariot باش نخرج le linge couleur، هذا تاني تغسل لي. دوك نخرج هذاك le linge، يعني يعاون هاد ال chariot خير ما ترفدي. من بعد نديه الماشينه هذيك تاع ال séchage، نحي قبل le linge blanc تاعي. Open. راني شفتهم. شوف خرجوا ناشفين، خرجوا ناشفين bien. انا les serviettes شوف خرجوا impeccables ناشفين. دوك هادوك نخرج هادو ما ينشفوا. هذا ينشف خير من l'hôtel اللي فات زيزو. شوف surtout les serviettes سخونين. دوكا ندخل الاخرين هادو اللي خرجتهم، دوكا ندخلهم. هنا يجي 50% حتى يخلص. انا نوريكم la buanderie واش فيها. تشوفوا هذيك الخزانة الزرقاء، هذيك تاني تنشف الحوايج، شغل نشير تاع برا، برك تشعليها وهي تنشف. هنا كاين deux machines à laver، machine une machine deux، كاين la table تما، كاين ال carnet باش نماركيو le rendez-vous. هذه كيما شفتوها هذه sèche-linge. كاين le chariot، كاين هاد l'évier بال robinet، كاين طابله تاع ال repassage مع le fer à repassage. وهنا نوري لكم la tuyauterie تاعهم كيفاش، يعني سبحان الله منظمين. Le point fort تاعهم c'est النظام، يعني c'est pas sorcier بصح عندهم النظام ويحبوا les finitions تكون مليحة. هنا le sèche-linge راهو 16%، كان 50% le démarrage، من بعد حتى يلحق 0% ويكونوا الحوايج ناشفين. La boîte à pharmacie elle est complète، ويوريك من تحت les premiers secours en cas d'attaque بعد الشر. Voilà هنايا c'est la réception، mais ما كاش un bureau de réception. La réservation elle se fait par mail، وكي تدخلي تصيبي le code تاعك، تصيبي la carte، donc y a pas de bureau de réception. من بعد كي شفنا le linge طول باش نشف، طلعنا bon هادي toujours la réception. من بعد طلعنا la chambre، ومن بعد باش عاودنا هبطنا on a récupéré le linge couleur. رانا لحقت الى اخر الفيديو، نقول لكم ان شاء الله عجبكم، نقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة. شوف SDF، شوف تحكي SDF. من قبيلة كنت راقد حبيت نوريه لك. SDF وعطاو له حقه، عطاو له حقه وقال لك ça fait des années que وين واحد يجيب دراهمو يديبونسي وكذا. La loi, c'est la loi, il n'y a rien à faire. C'est pas une république bananière.